السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفة اللي مفيدة بزاف في هذا البرد هذا، وصفة للزكام والسعال الحاد بمكونات بسيطة وسهلة وموجودة في كل بيت. كنحتاجو هنايا واحد 3 ديال الفصوص ديال الثومة بلدية حمراء، ماشي البيضاء هذه الحمراء، وطريف ديال السكنجبير خضر، وكاس ديال الماء. غادي نجيبو كاسرونه نقيو هاد الفصوص ديال الثومه، قطعوهم هكا غير صغيورين، انا فزقتها شويه قبل بواحد دقيقه هكا. حطوها غير في الماء واحد دقيقه ولا 2 دقائق وهزوها باش كتسهل معكم في التقشير، كتجي هكذا على الشكل هذا فازقه. ها نتوما ما غاديش تحتاجو حتى الماء، ما تحتاجوش، قطعوها هكذا. بسم الله. نصبوا عليها هاد الكاس ديال الماء، نحطوها فوق النار 5 ديال الدقائق. من بعد ما نقطعوا شويه من هاد السكنجبير، غير شويه ماشي كاملها، غير 2 ديال الطريفات صغيورين هكا بحال الحجم هذا. ها غادي نخليوها فوق النار لمده 5 ديال الدقائق، نسدو عليها ونخليوها حتى تغلى ونرجعوا نكملوا. من بعد 5 ديال الدقائق كينقص الماء، كيبقى غير هكذا، كنطفيو عليها ونرجعوا نكملوا مع بعضياتنا. نحطوا الصفايه ونصفيو هادشي. غادي ناخدو غير الماء ديال الثومه وديك الطريف ديال السكنجبير، وغادي نضيفوا عليهم معلقه الشمش، معلقه ديال العسل كبيره بحال هكذا، معسل حره، ونخلطوها. ربي يشافي ان شاء الله الجميع. نعطيوها لوليداتنا الكبار الصغار. بالنسبه اللي عنده الزكام او السعال الحاد، هاد الوصفه مجربه 100%، وان شاء الله ربي يشافي كل مريض وكل مريضه. ما تنسونيش من لايكاتكم ومن اشتراكاتكم في القناه، واللي مازال عاد دخل القناه يشترك في القناه ويخلي لي لايك وكومنتيراتكم زوينه، وشكرا لكم. بالنسبه لهذا المشروب من الاحسن يكون دافي، يشربوا الواحد دافي في الليل ماشي في الصباح اولا في النهار. ملي تبغي تنعس تشربي هذا الكويس، لانها انت كيغلى 5 دقائق كيبقى فيه غير النص. هذا مركز وزوين، والله يجيب الشفاء للجميع ان شاء الله.